يقول على اللي تلف القاع تحت التوايل لف. فطيم يمدي 2022 8 مطور فضي اصفار ابو رفرف يعدي على خط المياه لا عطوه 2. يا ناقل السواق بين النمر تفتف ولو ما طرح رجله على دعسة البنزين. قريت بحروف الشعر مبعوث ومخلف من الصاحب الغالي صاحب من الغالين. اثنين من عقاب زف من الفرايد زف حية وفاء مخصوص لسيد الوافين. تاج الكرامة والشرف أشرف سويد سنين الكرم والقبيلة والإباء والدين. منين من عقاب زف من الفرايد زف حية وفاء مخصوص لسيد الوافين. تاج الكرامة والشرف أشرف سويد سنين الكرم والقبيلة والإباء والدين. الأشرف أمير سويد ذي بالوفاء يعرف وبالطيب والمعروف في كل وقت وحين. شرف رفيقه بالمواقف إذا وقف ومبداه وقباله ينسيني المقفين. صديق افتخر بأصحاب شرواه وتشرف وفاخر بصحبتهم على أصحابي الباقين. رفيقي حزامي عزوتي ساعدي والكف عيف الخطر والأمن بالشدة وفي الليل. على الوعد ما عمره قطع وعد وتخلف إذا قال أجيك الحين يعني بجيك الحين. قراته بقلبي ما تقدر ولا توصف ولا تنتهي من يومنا هذا ليوم الدين. قراته بقلبي ما تقدر ولا توصف ولا تنتهي من يومنا هذا ليوم الدين.